أحسن الله إليكم. وهذا سائل يقول: ما حكم الإسبال بدون خيلاء؟ الإسبال لا يجوز، حرام، كبيرة من كبائر الذنوب، ما كان أسفل الكعبين فهو في النار كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. وإذا كان معه خيلاء فالعقوبة أشد. الإسبال كبيرة من كبائر الذنوب وهو في النار كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا كان معه خيلاء فالعقوبة أشد، عقوبة الإسبال وعقوبة الخيلاء. نعم. وقال صلى الله عليه وسلم: 3 لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أول واحد ذكره المسبل إزارة. والله العظيم الشيء ما يستاهل إن الله يوم القيامة ما يكلمك ولا ينظر إليك ولا يزكيك ولك عذاب أليم عشان ثوب. والله شيء ما يستاهل. فأنا أقول حبيب الغالي، استجب لله جل وعلا ولنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، والله ثم والله إن الخير والبركة والسعادة في أن تطيع نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أسأل الله أن يحشرنا وإياك معه في جنات النعيم. فلا تغضب الله عشان 2 سنتي، ترى 2 سنتي. الآن خذ ثيابك وخلك شجاع وأقرب خياط وقل: قصر ثيابي 2 سنتي وأبشر بالخير.